دي اصغر طرحه، دي مفروض قالوا لي ان هي بره ان دي الطرحه التركي، وانا فعلا لما لبستها لقيت نفسي شبه الاتراك بالظبط، بس انا مصريه بيور وافتخر ان انا مصريه. ما تقولي داري القصة، ما داريها حاجة. لو شايفيني بقى لجوه قولولي. اشرح لك بالظبط، بس ربطتها، خلي بالك انا قدامي مرايه بس انا باصه عندك هنا، باصه على الشاشه. اسهل حاجه بقى، دي اصغر طرحه، دي مفروض قالوا لي ان هي بره ان دي الطرحه التركي، وانا فعلا لما لبستها لقيت نفسي شبه الاتراك بالظبط، بس انا مصريه بيور وافتخر ان انا مصريه. فاحنا مصريات زي القمر. بصي بقى، عايزه تبيني السودا الباندانا لو واقفه اوكي، مش عايزه انا مش هبينها، هبين حته بس طرف كده ماشي. بصي بقى كده تمام مظبوطه اوكي، انا شايفه قدامي مظبوطه اهو ظبط اهو ماشي. بصي بقى دي اللي بيقولوا عليها تركي، هتبقي ماسكه كده، احنا عملناها كده ماشي، بس خلي بالك السكارف ده قماشته حرير مزعجه. بصي بقى وتعملي كده على ورا دبوس عادي جدا وهتشبكيها خلاص. خلاص بصي بقى، بصي يا مدام ست الكل اهي، انا بشوفكم تمام، بتشوف واحده لابسه حجاب زي كده تقدروا تكتبوا لها عملتيه ازاي، هو ما فيهوش عملتيه وهي ما تردش عليكم، ما فيش عمليه، هو كده اهو.